مساء الخير عليكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ عملت لكم النهارده طبق سلطة البطاطس. بجد حاجة بقى من أجمل المشهيات، يعني حاجة كده على السفرة جميلة جنب أي مشويات. يعني لو حطيتيها جنب أي حاجة تبقى جميلة. ما تنسوش اللايك يا جماعة، اللايك بيرفع الفيديو. شوية سلطة هيعجبوكم أوي وسهلين زي ما هتشوفوا دلوقتي. جبت كده 3 بطاطسيات وقشرتهم وغسلتهم كويس ونقعتهم شوية في مية وملح حمرتهم في شوية زيت كده زي ما انتوا شايفين. اللهم صل على سيدنا محمد. وجبت بولة بقى ونزلت بمعلقة توم مفروم. وحطي بقى التوابل اللي انت عايزاها، كل التوابل اللي انت عايزاها حطيها هتبقى جميلة، باستثناء بعض الحاجات. يعني مهم قوي انك تحطيها، في بعض الحاجات انت ممكن تحطيها بمزاجك. مثلا حطيت كمون، بهارات، كركم، زي ما انتوا شايفين كده. كل البهارات اللي عندك اللي عايزه تحطيها حطيها، هتبقى جميله قوي. شطه حسب الرغبه طبعا، انما الكمون والثوم اساسي طبعا، والملح طبعا. كزبره، دي مهمه جدا. بابريكا لان هي اللي هتدينا اللون الحلو، ودي كتري منها، ممكن اكتر شويه من نص المعلقه، يعني ممكن تحطي معلقه. شويه فلفل اسود. اللهم صل على سيدنا رسول الله. كل البهارات اللي عندك عايزه تحطيها حطيها، هتدي لها طعم جميل قوي. ملح طبعا. وطبعا احنا كنا حاطين ملح في البطاطس، يعني نقعنا فيها قبل ما احمرها، فبرضو ايه بنخلي بالنا واحنا بنحطها. اللهم صل على سيدنا محمد. حطيت بقى معلقتين من الليمون، معلقتين ليمون معصور، معلقه زيت، معلقتين خل. زي ما ده كان الاول كان الخل ودوت الليمون. المهم ونبدا بقى ندوب الحاجات دي في بعضيها كويس قوي كده لحد ما تمتزج كده وتبقى كلها يعني ايه، يدوب فيها الملح وكل المكونات دي تخش في قلب بعضيها. ننزل بقى بشويه فلفل الوان خضره، بس الخضره للاسف كانت عندي يعني في الفريزر. وشويه خيار. والخيار ممكن تستغني عن الخيار، بس الفلفل يعني عشان هيديلها لون حلو. انا حاطه فلفل الوان، عندك فلفل اخضر بس عادي شغال. طبعا برضو لو كانت الخضره فريش يبقى احسن كتير، بس انا يعني للاسف يعني بتبقى عندي الحاجه في قلب الفريزر. اللهم صل على سيدنا محمد. بس كده سهله وبسيطه وطعمها جميل وتفتح النفس، والله لو اكلتيها لوحديها كده هتعجبك. بس هي تتاكل يعني مع اي مشويات تبقى تحفه. يا رب تعجبكم ان شاء الله. تصبحوا على خير.